الحيوانات بالطبيعة عم تاكل بعضها، وعبر تاريخنا كلياته لحنا وباقي الحيوانات عايشين بحالة صراع، القوي يأكل الضعيف. الانتقاء الطبيعي خبرنا انه هيدا الشي موجود، الأحافير أثبتت هيدا الشي، وأي شخص بإمكانه يروح على الغابة ويتفرج وبيشوف هيدا الشي. طيب، معنات هذا الكلام الأشخاص اللي عم يدعوا للنباتية والامتناع عن أكل الحيوانات هن أشخاص عم يدعوا لمنافاة الطبيعة، لأنه من الواضح أنه في الطبيعة الحيوانات تأكل بعضها. خلينا نشوف هيدا الموضوع بهالحلقة. في فرق كتير كبير، أكبر فرق ما بين أي شيئين بدكن إياه، ما بين التوصيف أو الديسكريبتيف والنورماتيف أو المعيار، سواء إذا عم نحكي على قوانين أو نظريات أو أي شيء. هي الفرق اللي الناس ما بتنتبه له. أول كلمة بيقلك إياها أي حدا وقت أنت بتدعي للنباتية أو وقت أنت بيسمع عنك أنه أنت نباتي، أول كلمة بيقلك طيب ما هي قوانين الطبيعة، والطبيعة وجدت لحتى الحيوانات تاكل بعضها، وعبر التاريخ نحن بناكل الحيوانات، وفي الغابة الحيوانات بتاكل بعضها. ايه طيب اوكي، ردة فعلي او ردة فعلك لازم تكون لهذا الانسان انه ايه اوكي سو وات، شو يعني؟ انت عم توصف لي حالة، انت عم توصف حالة. بنتفرج على ناشيونال جيوغرافيك وبنتفرج على ديسكفري تشانل، بنتفرج على اوكي طيب ايه، وعم نشوف ومنروح انا وياك على البراري وبنتفرج. طيب اوكي سو وات، انت عم توصف شيئا ما موجود في الطبيعة. هذا لا يعني لا من قريب ولا من بعيد أن هذا التوصيف يخبرك بما يجب عليك فعله. هذا descriptive توصيفي، هذا اللغط اللي انتم بتوقعوا فيه وكتيرين بيوقعوا فيه. وقت بيقول لك داروين وبيصير بده يطبق لك الداروينية، مثل ما بيسموها الداروينية الاجتماعية مثلا، بيصير يطبق لك الداروينية في المجتمعات دقيقة يا جماعة، شو وين ضايعين؟ وين ضايعين انتم؟ داروين البيولوجيا فيني احكي لك لبكرة بيولوجيا، ومنحكي سايكولوجي، ومنحكي ومنوصف ساينس. الساينس توصيفي مش نورماتيف، مش معياري، ما بيقلك شو تعمل. الناس اللي عم تلعب بقصة انه ماتت الفلسفة واليوم العلم، انتوا مش فهمانين الموضوع. العلم بوجوده وبمستقبله وبماضيه هو توصيفي، مهمته أن يوصف. وقت ديفيد بيعمل لك حلقة وبيشرح لك فيها عن الايفولوشنري سايكولوجي، او بيشرح لك فيها امور بالتطور، او بيشرح لك فيها عن علم نفس الحيوان، او بيشرح لك فيها كذا، او بيحكي لك فيها عن التاريخ، او انا عم بحكي descriptive، انا عم وصف لك الوضع، انا ما عم قلك انت شو لازم تعمل. ما في عالم بامكانه يقلك شو لازم تعمل، هو بيكون عم يوصف لك الحالة. بينما المعياري او النظريات المعيارية هي التي تبحث في معضلة ما يجب ان يكون وليس ما هو كائن. هون بتدخل مثلا فلسفة الأخلاق، هون بتدخل النظريات الفلسفية المعيارية المختلفة اللي هي بدها تخبرك شو اللي لازم نعمله. لا تستمد من العلم، من التوصيف، في بنائها بكذا. هيدا موضوع أنا معه، أكيد أنا معه، لكن وقت بالنتيجة بدها تقلك لازم تعمل شي، هذا شخص معياري،
هيدا التصرف انت وقت بتقرأ اي مقالة، اي كتاب، اي شيء، وقت بيكون عم يستعرض لك اشياء معينة، هذا اسمه توصيف. ما قال لك شو تعمل. لا تبني انت من عندك انه لانه انا قريت هذا الكلام ولانه التوصيف قال كذا وكذا وكذا معناته انا لازم اعمل هيك هيك هيك. هون دقيقة بقول لك ستوب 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 ستوب. ليش انت عم تقول لازم نعمل هيك؟ ليش؟ هون بينط الفيلسوف وبيسألك انت ليش عم تقول لازم نعمل هيك؟ تبريرك لهذا الموضوع مختلف. لو بدك تلعب مثلا تقلي لانه نحن عبر تاريخنا كهومو سابيان او كبشر نحن كنا ناكل الحيوانات والمنتجات الحيوانية، معناتها نحن لازم ناكل المنتجات والمنتجات الحيوانية. بقول لك لا دقيقة، ما في رابط، ما في رابط بين الأول والأخير. قد تكون أنت أوكي البيز تبعك أنا فهمان عليك أنت على شو عم تلعب، لكن أنت ما أثبتت لي شيء. وقت أنت بدك تقلي لأنه كنا عم ناكل الحيوانات عبر تاريخنا معناتها لازم نضل عم ناكل الحيوانات مستقبلا، ما في رابط بين هون ولا هون. ممكن تبني عليها وتجي بالنص بهذا الجاب الموجود، بهذا الفراغ الموجود، تطلع لي بدراسة علمية تثبت لماذا أكل المنتجات الحيوانية جوهري وضروري ولا يمكن الاستغناء عنه لدى الإنسان مثل المي مثلا. فيك تعمل هيدا الشيء على انك تقلي نحن عبر تاريخنا بنشرب مي فمشان هيك لازم نضل عم نشرب مي، كمان ما في رابط. الفراغ بدك تعبيه بدراسة لتشرح لي ليش نحن لازم نضل عم نشرب مي. alright؟ هذا الفرق ما بين الامور الديسكريبتيف التوصيف والنتيجة. نفس الحالة لانه فيني اجي اقول لك على العبودية، نحن عبر تاريخنا كلياته استعبدنا البشر واستعبدنا الحيوانات واستعبدنا حتى هومو اخرين مثل الهومو نياندرتال. في ادله كتير قويه انه الهومو سابيان اللي هو نحن استعبدنا ابناء عمومتنا اللي هن الهومو نياندرتال، ويمكن يكون هذا احد الاسباب اللي خليناهم ينقرضوا. كمان في ادله كتير قويه على انه كائنات اخرى تقوم بالاستعباد مثل بعض انواع النمل يقوم باستعباد نمل اخر. في كتير ادله على انه نحن عبر تاريخنا كلياته عم نستعبد البشر. طيب هيدا لا يعني لا من قريب ولا من بعيد انه نحن لازم نضل عم نستعبد البشر. ونحن اليوم اتمنى انه ما حدا من اللي عم يتابعني يعني يقر بضرورة استعباد البشر وانه امر يجب ان يكون. امر قد كان، لكن هذا لا يعني انه سيجب ان يستمر او يجب ان يكون. هلا منشان هيك هيدا النوع من المجادلات نوع يعني لا يعتبر مجادلة. مثل ما عم قلكم يعني وقت واحد يقول لي نحن الحيوانات في الطبيعة بتاكل بعضها، طيب ونحن عبر تاريخنا بناكل بعض، إيه طيب so what لحتى تقنعني بانه انت لازم تكون نباتي او لا، لازم تاكل منتجات حيوانية او لا الى اخره. بدك تجيب لي مجادلة نورماتيف، مجادلة معيارية، لحتى ممكن تستفيد من التوصيف. ممكن اكيد بدك تستفيد من الساينس، من العلوم، من البيولوجيا، من السايكولوجي، من كذا، تستفيد منه استفادة. لكن مجادلتك الارجيومنت تبعك، المجادلة الفلسفية تبعك اللي بدك تقنعني فيها بكذا او كذا، هيدي حالة معيارية لحتى انت تقلي ما يجب ان يكون. وهيدا اللي بتلعب عليه الفلسفة. ناهيك عن امر تاني، انه اليوم نحن ما حدا فينا عايش بمجتمع طبيعي. يعني هيدي المجادلة انه اخي الطبيعة والحيوانات وكذا، طيب يعني انت عم تكتب لي هذا الكلام من الايفون تبعك. بالطبيعة ما في ايفون. او عم تكتبه من التابلت تبعك. بالطبيعة ما في تابلت. عم تستعمل الانترنت. انترنت مش بالطبيعة. وحتروح تتغدى او تتعشى وانت عم تاكل شوكة وسكين وعم تطلب الاوردر تبعك او عم تطلب البيتزا تبعك ديليفري على البيت. هيدي مش طبيعة.
انت عايش بحياة غير طبيعية. شمعنا وقفت لي بس على هيدا الموضوع وجاي عم تحتكم للطبيعة؟ ما عم بفهم وجهة النظر يعني. بس هون وقفت معك القصة انه والله صرت بدك تعمل رجل كهف حقيقي عن جد. اوكي، روح عيش بالغابة. انا ما رح اجادلك على فكرة، انا ما حجادلك وقت انت بتكون عايش بالغابة حياة بدائية فعلا تصارع من اجل البقاء كما كان اسلافنا يفعلوا عبر تاريخهم كلياته، عم يصارعوا من اجل البقاء. ما حروح لعندك انت وانت عايش بهيدي الحالة ومتعربش على الشجرة وبتنام على اغصان الشجر او عم تحفر بالكهف وتنام. ما حاجي لعندك واجي اقعد نظر عليك واقول لك لازم تعمل نباتي. مش لإلك هيدا الكلام. انا عم بحكي هذا الكلام للشخص اللي مثلنا اليوم، الانسان المدني اللي عايش اللي عايش بمدينه، اللي بينزل على السوبر ماركت عم يشتري الاكل تبعه، اللي بياخذ الحليب واللحمه والبيض والمنتجات الحيوانيه كلياتها عبر مؤسسات وشركات ومداجن حيوانيه والى اخره، اندستري صناعه كامله. انا مع هذا عم بحكي، انا مع هذا مشكلتي. مش مشكلتي مع هذا اللي المعتر اللي عايش بالكهف واللي اليوم بياكل الفطر بلقطه من الشارع وبكره بياكل ورق شجر. ولا يعني انت لو عايش مثل ذاك الزلمه يعني اكيد ما رح اجي واقول لك صير نباتي يا اخي، يعني بديهيا. ف بليز ما تلعبوا بمجادلات او يعني تكون مجادلات ذات غير معنى على الإطلاق. أنا فهمان عليكم وجهة النظر يعني الأساسية اللي براسك، لكن لا تصمد هذه المجادلة، لأنه هيدي مجادلة مثل ما قلت أنت عم تدمج فيها أو عم تخبص فيها ما بين الحالات المعيارية وما بين الحالات الديسكريبتيف أو التوصيفية. هلا صرت بتحسن تجاوب اي شخص بده يقلك على هيدي المجادلة، صرت تعرف شو لازم تقوله. هل فتك بهيدا الفيديو ولا لا؟ هل موافقني الرأي او لا؟ اكتبوا لي بالتعليقات وخلونا نتناقش بهيدا الموضوع. بشوفكم بعد اسبوعين بفيديو جديد. الى اللقاء.